بونجور بكالوريا، معكم مدام مها. أنا هون من امبارح عم مستنى من الدرس الماضي، عم مستنى لحتى نكفي الكومبريهنسيون أورال اللي بديناه واللي أخذ وقت كتير. ما حبيت إني أطول عليكم، بس كان لسه باقيان عندي تدريبات الموجودة بباج 9. أنا هلأ بباج 9 وبدي أقرأ التمرين سي اللي عم يقول écoutez de nouveau puis faites les activités suivantes. اسمع من جديد ثم حل التدريبات النشاطات التالية. فأنت مضطر تسمع مرة تانية قراءتي للديالوج، لأنه مالكم رايحين تتذكروا شو كان الديالوج. أكيد إذا سألتكم شو أكلتوا مبارح مالكم رح تتذكروا، فالنص رح تتذكروا شيء له علاقة بالدراسة أكيد ما رح نتذكروا، لذلك بدي أرجع أقرأ. Bonjour chers auditeurs, toute l'année, des concerts, des festivals, des séances de cinéma en plein air et bien d'autres animations rythment la vie culturelle de la ville Lumière. Pour parler de ces événements sociaux, nous avons dans les studios Monsieur Dupont, organisateur d'événements dans le ministère de la Culture. Bonjour monsieur. Bonjour. Vous venez de publier le programme des événements pour cette année. Pourriez-vous nous en parler? Avec plaisir. Commençons par les événements de loisirs. Nous débutons l'année par la célébration du Nouvel An. À cette occasion, les Champs-Élysées se parent de chars et de fanfares. Au mois de février, on a le cortège animé du traditionnel carnaval de Paris qui commence au 20e arrondissement et se termine à la place de la République. Et pour l'été, on commence l'été par la fête de la musique, où les musiciens envahissent les rues de la ville. Par la suite, le mythique feu d'artifice de la fête nationale du 14 juillet. Vous organisez des activités culturelles, certes. À partir du mois d'avril, de nombreuses animations sont proposées avec l'événement Kiosque en fête, où l'on trouve de la danse, du théâtre, des lectures, des conférences et du sport aussi. Et à la fin de l'été, les Jardins de France proposent aux visiteurs des balades, des dégustations et des visites lors de la fête des jardins et de l'agriculture urbaine. Vous avez un programme interculturel, bien sûr, entre la fin janvier et la mi-février, la communauté chinoise à Paris fête le Nouvel An chinois avec des animations variées, des cortèges, des dragons et des lions dansants. Je tiens à vous remercier pour votre temps. وعرفنا أنه مشو ديبون هو منظم المناسبات بوزارة الثقافة، وحكى لنا عن مع المذيع حكى لنا عن مناسبات أنواع 3 événements de loisirs. كانوا 4 مناسبات اللي هو نوفيلا والكارنفال دو باريس، وفي عندي لا فيت دو لا ميوزيك ولا فيت ناسيونال دو 14 جويي. وحكالنا كمان على الاكتيفيتي كولتوريل اللي هن 2 بس، كانوا 4 فوق و2 هون اللي هن كيوسك ان فيت ولا فيت دي جاردان اي دو لاغريكولتور اوربين. وكمان حكالنا انه في عنده اكتيفيتي انتر كولتوريل اللي هي لا فيت دو نوفيل ان شينوا. هلا بننتقل بقى للتمرين وصار لازم نعرف نحله، اللي بيقول كلاسيفيي ليفينمون، صنف المناسبة اللي هي هون en cochant la bonne case، بتأشير على الحقل المناسب. يعني عندي أنا هون الإيفينمون عندي 6، هاي 2 4 6 7، في عندي 7 إيفينمون، 7 مناسبات بدي أصنفهم. هل هن كولتوريل، هل هن
انتركولتورال ولا شو هو اللي بيكون الوزير. نحن حتى ما نخربط انا بعطيكم حيلة دايما للي وقت الفحص، انه انا الشيء اللي بعرفه بحله فورا حتى ما اخربط، وبترك اللي ما بعرفه للاخير، لانه اذا بدي ابدا بالشيء اللي ما بعرفه راح يخلص الوقت وما اكتب لا اللي بعرفه ولا اللي ما بعرفه. بالنسبة لهون أنا شو اللي بعرفه أكتر شيء؟ اللي بعرفه أكتر شيء إنه الكيوسك أون فيت، الكيوسك أون فيت بعرف، مو الكيوسك، بعرف لو نوفيل أن شينوا بعرفه إنه هو انتركولتورال، أكيد بعرفه انتركولتورال. هلا أنا بشوف شو هو السهل علي، أنا مو بعرف إنه في عندي 4 بالترفيهيات و2 بالثقافيات و1 بالانتر. طيب شو رأيكم نشوف الكولتورال والانتركولتورال؟ هدول هون عندي بس 3 واللي بدل عندي بحطهم هون. مو هيك طريقة سهلة وذكية؟ أنا بعرف إنه لو نوفيل أن شينوا هذا انتركولتورال. هلا الكولتورال هن الكيوسك أن فيت والجاردن، لا فيت دي جاردن. قبل ما أنسى بروح فورا على التمرين، بحطهم فورا. فينن ما شفتهم لسه. هاي النوفيل أن شينوا بروح على الانتركولتورال وبحطه. بضل عندي la fête des jardins et de l'agriculture urbaine culturelle، والتاني كيوسك en fait كولتورال، والباقي كلهم بحطوا الوزير. شفتوا ما هنا هيك بصير كتير هين علي. إذن لا فيت دو لا ميوزيك الوزير، كيوسك en fait خلاص عرفتها هي كولتورال، نوفيل ان شينوا عرفتها انتركولتورال، لا فيت ناسيونال الوزير، كارنفال دو باريس الوزير، جاردن كولتورال، نوفيل ان الوزير. عرفنا كيف؟ أخذت السهلات اللي هن عددهم قليل اللي هو الانتركولتورال والتنتين الكولتورال، والباقي عبيتهم هون. بكون حليت التمرين بأسهل ما يمكن. شفتوا هالطريقة ما أحلاها؟ إنه أنا آخذ السهل واللي بعرفه وأترك الأصعب، بصير مبعود، بصير صعب علي، بكون انتقلت للشيء السهل. هادي هيك بكون حليته، وبدي أنتقل للتمرين اللي تحته اللي هو 2. إذن الواحد الأولاني هو ترفيهي، والبي ثقافي، والسي هو انتركولتورال، والفيت ناسيونال هو الوزير، والكرنفال هو الوزير، والجاردن هو كولتورال، والنوفيلان هو الوزير. خلاص هدول انتم تكتبون لحالكم. التمرين اللي تحته 2 اللي عم يقول عندي انا دا املي هون غلية اربط لاكتيفيتي النشاط. هلا هون النشاط حاطين هون عكس، هلا هدول هن هون وهون النشاط. شو اللي بصير بهالمناسبة؟ الاكتيفيتي هون والايفينمون هون، ما بقينا ننسى. الاكتيفيتي هو النشاطات اللي بتصير، والمناسبات هي هون. عندي أنا 6 مناسبات عدوا معي: لا فيت دو لا ميوزيك، لا سيليبراسيون دو نوفيل ان شينوا. ما بدي أخربط بين نوفيل ان شينوا وبين النوفيل ان العادية، أكيد ما بدي أخربط، بس أنا لازم أعرف شو هنن النشاطات تبعاتهم. كمان نحن هوني مندور على الشيء الهين علينا وما منخربط أبدا. يعني أنا إذا بدي أنقي بين هدول اللي بعرفه أكتر شيء إنه يعني هلا برجع بشوفهم هونيك، بس خليني أقرأ أشوف بندل بدون ما أرجع للنص. هون لو ديفيلي سو ديبلاس، المسيرات والعروض سو ديبلاس عم تتنقل دون ليو ا ان اوتر. بقينا واحد شفنا انه في ديبلاسمون، في تنقل من الفانتيم اغونديسمون للبلاس دو لا ريبوبليك. متذكرين هالكلام ولا انا تذكرته؟ انتو كيف؟ ما بعرف بقى، ممكن يمكن متذكر يمكن لا. نحن قلنا هون في كان نشاط. شو كانت المناسبة اللي عم ينتقل فيها الاحتفال من الفانتيم اغونديسمون دون ليو ا ان اوتر، من الفانتيم اغونديسمون على بلاس دو لا ريبوبليك. إذا بتتذكروا كان في ديبلاسمون بالكارنفال دو باريس بالسي
لا كان سي هو الكرنفال دو باري، مهرجان باريس اللي بيصير فيه تنقل من مكان إلى آخر. طيب on entend la musique très sonore، مرت معي بالنص très sonore بالفوكابولير fanfare. متذكرين شي الفانفار وين كانت؟ et on voit des voitures décorées. حاطين لي كمان سبار، ما حاطين voiture décorée، حاطين سبار de char décoré، مركبات. فانفار وين كانت هالكلمة هاي فانفار؟ كانت براس السنة لا سيليبراسيون دو نوفيل ان. إذا الديفيلي هو بالسي بالكرنفال، والدو لا فيت تبع الموسيقى الفانفار كانت بالدي لا سيليبراسيون دو نوفيل ان. طيب التخوا شو كانت؟ لي جان غوت دي بلا، فين كانوا عم يتذوقوا الأطعمة والأطباق؟ مو كان في حدائق وكان في بلد؟ بنتذكر هالكلام بنلحق كلمة الجاردان، وبنتذكر ما كانوا قايلين. هلا هون بنشوف لا فيت دي جاردان اي دو لاغريكولتور اوربان اللي فيه قالوا انفايس لا لي رو، دون لي رو مذكورة كلمة الشوارع مذكورة. إذا الكاتر وين قلناها؟ التغوا هي الأو، التغوا هي الأو، لا فيت دي جاردان. تمام، هاي تبعت الجوت. الكاتر لي جان جو دو لا ميوزيك بارتو، هاي اللي فيها انفايس لي رو اللي تجتاح الشوارع. لا الموسيقى في كل مكان. كانت الكاتر كانت هون ذاكرين ميوزيك مبينة لا فيت دو لا ميوزيك هي الأ. السانك les Parisiens participent à des activités culturelles variées. تذكرتوا نشاطات الثقافية اللي بيشاركوا فيها بالقراءات؟ وين كان في قراءات؟ كانت les animations نشاطات، الفعاليات الكيوسك، en fait احتفالات الأكشاك. تمام. والأخيرة les gens assistent à des défilés de هاي أهون شي دراغون et lion dansant اللي كانوا بيحضروا عروض التنانين والأسود الراقصة. كانت le nouvel an chinois البي. إذا الآن هي سي فيها déplacement، الآن هي سي كارنفال دو باريس، والدو هي فيها فانفار تري سونور. هي هذه الدو هي بالدي نوفيل ان دي. التخوا لي جان غوت لي بلا، الغوت لي بلا هي هون الأو لا فيت دي جاردان الأغريكولتور بالزراعة بدأونا الأكلات اللي عملوهن. 4 les gens jouent de la musique partout وين بيعملوا موسيقى في كل مكان هو بالأ la fête de la musique. و5 les Parisiens participent à des activités culturelles variées بيشاركوا فيها هي بالإف les animations des kiosques en fait. هل هو مو سهل يعني بالفعل صعب بس من كتر ما بنتمرن عليه بينحفظ معنا. والأخير اللي فيه دراغون les gens assistent بتحضر الناس عروض للتنانين وللليون دانسان هو اللي بيكون فيه نوفيلان شينوا بالبي. خلينا نتأكد من هون. أنا حطيتهم بهالألوان، حطيت الإيفينمون دو لوازير بنفس الألوان. تذكر الإيفينمون دو لوازير لنوفيلان اللي فيه فانفار. شايفين إيفينمون دو لوازير هو لنوفيلان راس السنة فيه شار إي فانفار المركبات والموسيقى الصاخبة. بينما بالكارنفال دو باريس في عندي ديبلاسمون من 20e arrondissement لا بلاس دو لا ريبوبليك. في عندي بالفيت دو لا ميوزيك les musiciens sont dans les rues de la ville بيكونوا موجودين في الشوارع بعيد الموسيقى. وهذا ما ذكروه تبع العيد الوطني. بالكيوسك ان فيت ذكروه، الكيوسك ان فيت اللي فيه دانس وفيه ليكتور مناسبة ثقافية.
فيه مسرح وفيه قراءات وفيه نشاطات مختلفة. وبالجاردان في عندي الديجوستاسيون، هن اللي بتذوقوا تبعت لافيت دي جاردان. وبيبقى عندي الأخير اللي هو لو نوفيل ان شينوا اللي فيه دي دراغون اي دي ليون دانسون. تمام، أنا هيك بحل وهيك بتعلم، وبحط هون الأرقام. 1 هي سي، 2 هي دي، 3 هي او، 4 هي ا، 5 اف، 6 بي. وبيبقى عندي الاكتيفيتي الاخير اللي هو عم بيقول présenter les événements cités par monsieur Dupont. طيب هلا انت عمل لي بريزنتي، قدم انت المناسبات السيتي المذكوره اللي ذكرها السيد ديوبون، انت اللي اياها بتتذكرون. هنن عنا 4 événements de loisirs و2 événements culturels و1 هو الايفينمون انتركولتوريل، وانا كتبته وبسهل عليكم الموضوع وبنقرا من هون. بريزنتاسيون دي ايفينمون سيتي بار مسيو دوبون، هذا عرض للمناسبات التي ذكرها السيد دوبون. قسمنا اياها لتخوا سورت، 3 انواع دي ايفينمون دو لوازير، نشاطات ترفيهية. ان ايفير كان في الشتاء لا سيليبراسيون دو نوفيل ان، هو احتفال رأس السنة. لو كارنفال دو باري، وكارنفال باريس كان بفيفريي بشباط. اما ان ايتي في الصيف فكان لا فيت دو لا ميوزيك، عيد الموسيقى، ولا فيت ناسيونال دو 14 جويي، والعيد القومي ل 14 تموز، عيد الاستقلال في فرنسا. بينما دي ايفينمون كولتوريل، المناسبات الثقافية كانت 2. لكيوسك ان فيت، مهرجانات الأكشاك واللي صار بأفريل بنيسان، ولا فيت دي جاردان اي دو لاغريكولتور اوربان، عيد الحدائق والزراعة في المدن اللي صار على فان دو ليتي في نهاية الصيف. بينما المناسبة الوحيدة الانتركولتوريل كانت واحدة بس، اللي هي لو نوفيل ان شينوا، رأس السنة الصيني. مو من فرحكم انه عم تعرفوا تحلوا تخرطوا الشينوا مع المو شينوا، ما بدنا نخربط، بدنا نركز بكل شيء بنحله. اوقات واحد من فرحه بكتب الحل الغلط. الله يخليكم فرحوا باعتدال واكتبوا صح. اللي بيكون entre la fin janvier et la mi-février، في نهاية كانون الثاني ومنتصف شباط. هيك أنا j'ai fini la compréhension orale. On va passer، رح ننتقل على l'expression orale، التعبير الشفهي. دايما بنعمل استيعاب شفهي ووراه بيجي تعبير شفهي حتى أحكي الشيء اللي تعلمته بالاستيعاب. بينما وكله مهم وكله ضروري، ما في شيء مو ضروري، كله بيرجع بيمر معنا، بنطلع من الدرس حفظانينه. وبعدين تجيني المهارات الكتابية اللي هو comprehension écrite، استيعاب كتابي، ومن بعده بيجي l'expression écrite، التعبير الكتابي. وما في غير إني أقولكم au revoir وباي. بشوفكن إن شاء الله على prochaine fois وباي.